السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أمسية سعيدة طيبة لكل متتبعين بالفاطمي électroménager أينما كنتم وأينما وجدتم. هاي l'affaire خوتنا، اسكيمو هاي هنا climatiseur 18، الله يبارك، دخلتنا كمية كبيرة بتوفيق من الله عز وجل. حنا ما عندناش problème في الشتاء ولا في الصيف، حنا كلش تلقاه disponible عندنا. en plus ما نخدموش الحبة وما نخدموش الزوج وما نخدموش العشرة وما نخدموش العشرين، toujours نخدموا la quantité ونخدموا قلب الحبة ونجيب لكم l'affaire. l'affaire تاع اليوم راهي في ال climatiseur 18، 18 تاع ماه؟ تاع الرايلو، راهو انفرتر، نكونوا واضحين في الصوره، tropicalisé inverter. affaire خوتنا، affaire تاع l'affaire، اللي شرا بصحته واللي ما كتبش ربي بصحته. خوتنا عندنا la charge كبيرة في التوصيل السمانه هذه، هذا climatiseur ما راحش يروح لكم في التوصيل، فنكونوا واضحين في الصوره. ما عنديش كيف نوصله لكم، عندي من الاثنين حتى الجمعة وانا مشارجي. خوتنا عندنا la charge الله يبارك في التوصيل السريع تاعنا، les fourgons خارجين، les camions خارجين، ما عندي كيفاه نليفريه لكم، بنكونوا واضحين في الصورة. هذا ال climatiseur راهو يتباع في المحلات تاعنا برك، اللي حاب يجي ليه مرحبا به. quantité بربي ان شاء الله تجي تلقى، mais راهي ناقصه وماهيش حاضره، la livraison ماهيش حاضره. هذا climatiseur ها كيما راكم تشوفوا فيها، الشتا راهي مشتيه وحنا نجيب لكم la quantité، نجيب لكم l'affaire. قدا كان يدير الانفرتر تاع الرايلو هذا؟ تباع في الصيف حتى ب 15 مليون، حنا رانا جبناه لكم بسعر استثنائي، بسعر ما شاء الله، بسعر ولا اروع، 8 ملايين و490 الف فقط، 8 ملايين و490 الف. اللي شرا بصحته واللي ما كتبش ربي باه يشري واش راح نقولوا له. المهم quantité راهي كاينه بربي ان شاء الله، quantité رهيبة فيه، اللي حاب يشري قلنا climatiseur هاو affaire. ما دركا باه نكونوا واضحين في الصوره، هذا راهو T3، سما T3 شو راهو؟ tropical. tropical واش معناتها؟ تكون سخانه 55 ما يطفاش، انفرتر. تسمى لو كان يكون تجيب électricité par exemple بخيط يديماري هذا ال climatiseur. المهم خوتنا affaire تاعنا تاع اليوم، حنا داك les clients تاعنا proposer عليهم l'affaire. 18، مش 12، على بالي كيما نقولوا 18 او اللي معايا حسبوا 12 بالسومه تاع 18. المهم هذا راهو 18 انفرتر مجمول من كلش، ما كانش حاجة ما فيش، كيما نقولوها راهو top تاع ال top. en plus راهي la marque رايلان الغنية عن التعريف المعروفة عند العام والخاص. قلنا راهو ب 8 ملايين و490. شوف comparer وين حاب، كي تلقى السومه هذه يرحم ربي، impossible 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 تلقاه بال prix تاع 8 ملايين و490 في ال climatiseur في 18 tropical inverter، مش simple. السومه تاع simple هو السومه تاع simple تاع 8 ملايين و400، mais هذا راهو انفرتر مجمول من كلش، باه نكونوا واضحين في الصورة. مرحبا بك خوتنا، l'affaire راهي كاينه وال quantité راهي واجدة. حنا ديما نوفروا ال quantité les clients تاعنا بالشيء اللي رانا قادرين عليه بربي ان شاء الله، دائما وابدا مع la promotion toujours. المهم بس خلصوا la charge تاع الكاميو هذا ونوليو لهذا، هذا نشوفوا واش جاب لنا اليوم ثاني. هذه تلفزيون، هذا هاي l'affaire، بسم الله. هذا نوليو لل deuxième، ستار الله، ها الجيوم 27 180 الف disponible، الحين لوز هكذا خوتنا. l'affaire راهي كاينه، مرحبا بكم برك، ما نطولوش les clients تاعنا. كاين ال climatiseur، كاين كلش كاين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ما نطولوش les clients تاعنا، استفسار رانا في الخدمة. السلام عليكم.